قطري وابن قطر يا رجال، وما خذ الكاس وخذ ابوه وامورنا طيبه، بس ترى المنتخب السعودي قوي الصراحه. المنتخب السعودي والله ترى قوي. عمي، نغلبكم ونغلب السعوديه، بعد شو تريد؟ العراق العراق. نغلبكم ونغلب السعودية وناخذ لا. الكاس. لا، ابد ابد ابد. وبوسه من أبد. هذا الوجه. حبيبي. بعد شو تريد؟ ابد، ما تقدرون ما تقدرون. هسه هي مو زمار، بس احنا فريقنا احسن منكم. لا لا لا، لا. والله اسمعني، نصيحة لله، السعودية اذا صعدوا ويانا نغلبهم، انتم اذا لزمناكم نغلبكم، اي فريق يجينا نغلبه ونروح، ما عندنا مشكله. شنو رايك؟ شنو ردك؟ تعال محمد، تعال نسمع رده. وقف، شنو ردك؟ محمد، محمد، جيب لنا محمد نور، جيبه جيبه لمحمد، جيبه. دقيقه، المنتخب السعودي، المنتخب القطري ما يحتاج. اي لعبته غيره ومحنه. اليابان بس تجهيز كفريق، لو السعودية لو نور. قطر. اليابان افضل فريق باسيا. محمد. غلب اسبانيا، نريد غلب نسمع ألمانيا، منك غلب الدنيا كلها، لعبتك غلبنا. غيره شو ومحنه السبب؟ يا نور. اكو عندنا غيرها؟ هم دقيقه، وين جبتوا؟ كم جبتوا؟ وين جبتوا؟ غلبناهم 2-1.